مرحبا واهلا وسهلا فيكم بهالفيديو. هذا اول فيديو من سلسلة عالم الفي ار اللي راح احاول اني اعرفكم عليه خلال الايام والاسابيع القادمة. واول شيء حنعمله اليوم هو طريقة اعداد الفي ار لاول مرة على الكمبيوتر. راح نعمل شغلة اسمها روم سكيل سيت اب. راح نحاول انه نعرف او نحدد ابعاد ومقاسات الغرفة اللي احنا فيها لحتى نرسم المساحة اللي حنلعب بداخلها. شيء ضروري لازم ينعمل قبل ما تلعب اي شيء في ار على الكمبيوتر. مثل ما عم بتشوفوا انا هون واقف بالغرفه هاي اللي خصصتها للفي ار. نقلت الكمبيوتر لهون ووصلت الفالف اندكس. مثل ما عم بتشوفوا كمان حطيت البيس ستيشنز بالزوايا، ونعم الفالف اندكس صار موصول وجاهز كله تمام. ولكن لازم اول شيء نعمل الاعدادات اللي حاعرفكم عليها هلا من خلال ستيم. بتفوت على ستيم وبتنزل ستيم في ار. ستيم في ار هو مثل منصة او البرامج المطلوبة لحتى انك تشغل اي العاب او برامج في ار على ستيم، مش بس للفالف اندكس، لاي انظمة في ار متوافقة مع ستيم مثل الاوكيولوس ريفت او الاتش تي سي فايف وغيرها من الاجهزة الاخرى. اذا عاوز تلعب اي شيء في ار على ستيم لازم انت تنزل ستيم في ار اللي انا هون نزلته مسبقا. راح نفوت هلا عليه ونشوف كيف فينا نجهز الفي ار، نعمل الاعدادات الاولى ونرسم مقاسات الغرفه. عم بيفتح لي النافذه هاي، عم بدور هلا على جميع القطع الخاصه بالفالف اندكس. شغل لي هلا هو اول قطعه، القطعه الرئيسيه الهيدسيت. انا راح اشغل الكنترولرز كمان، وهو كمان راح يشغل لي هلا البيس ستيشنز. اذا بحال كل شيء موصول بشكل صحيح مفروض بخلال ثواني قليله مثل ما عم نشوف جميع القطع الضوئيه شغاله، ما في مشكله. صار فينا هلا نفوت على القائمه هاي من هون، وهذا هو اول خيار روم سيت اب. هذا اول شيء لازم تعمله لحتى تعرف الفي ار عندك بالغرفه بشكل صحيح. هلا في عندنا هون خيارين. اذا بحال ما عندكش مساحه كافيه للعب مثل هالزلمه اللي قاعد عم بيرقص حوالي نفسه، فيك انك تلعب الفي ار وانت واقف او وانت قاعد على كرسي. بتفوت على القسم هذا وبتعمل الاعدادات من هون. اما اذا كنت مثل حالاتي راح تعمل جمباز بالغرفه، عندك مساحه كافيه مترين متر ونص، راح نفوت هلا نجهز الروم سكيل. اوكي، روم سكيل بحاجه اكيد لمساحه. مثل ما عم بقول لك هون لازم يكون في عندك على القليل مترين بمتر ونص. شيل جميع قطع الاساس اللي فيك انك تشيلها. انا كنت حاطط المكتب هون ورا، نقلته وجهزت الغرفه هاي خصيصا للفي ار. تعالوا حتى نفوت نشوف الخطوه التاليه اللي هي استابلش تراكنج. نعم، بدنا نضوي الكنترولرز مضويين، هيهم معرفين بالاخضر، والهيدسет كمان مضوى ومعرف، والبيس ستيشنز شايفينهم ما في اي مشكله. تمام. يستحسن انه البيس ستيشنز يكونوا موجودين بمكان شوي عالي على زوايا الغرفه، زاويتين متقابلتين لحتى يكشفوا على اكبر مساحه ممكن للعب. Next locate your monitor. بدنا نحاول هلا نعرف وين الشاشه او وين هي الجهه الاماميه اللي راح نحاول انه نحدد المساحه على اساسها. فراح تختار احد الكنترولرز. عم بقول لك وقف بنص الغرفه، بنص الغرفه بشكل ما، بدنا نوجه الكنترولر الى الشاشه ونضل ضاغطين على الزر. المعلومه هاي راح يستعملها لاحقا بالخطوه او بخطوه تاليه. هات لنوقف هون ونشوف. بتضلك ضاغط على الزر هذا لحتى المؤشر يكتمل. نروح على الخطوه اللي بعدها لوكيت ذا فلور. هلا بدي احاول يعرف الارض وين موجوده. بدك تحط الكنترولرز على الارض بمكان مكشوف للبيس ستيشنز وتضغط هذا الزر كاليبريت فلور باتن. اوكي تمام، انا هون حطيتهم على الارض ومكشوفين للبيس ستيشنز. نفوت على الخطوه التاليه اللي هي الخطوه الاهم اللي راح نحاول انه نرسم فيها حدود المساحه
اللي حنلعب فيها. نحاول انه نخليها مساحة كبيرة قدر الامكان وما في اي شيء بيعيق حركتنا. اوكي، تعال نشوف كيف فينا نرسم هلا حدود المساحة هاي. وفي عندنا طريقتين. حنشوف اول شيء الطريقة الاولى اللي انا شخصيا ما بفضل اني استعملها، بس رح اعرفكم عليها. مثل عم نشوف عم بتغير هون موضع الكنترولر على الشاشة حسب أنا وين موجود. على أي حال نبلش من إحدى أطراف الغرفة، ومنضل ضاغطين الزر لحتى نرسم المساحة هاي. قد ايه فيك انك تبعد وحتى انك ترسم هالمساحة مساحة مربعة أو مساحة مستطيلة. بس طبعا ممكن إنه يطلع معك هالشكل الغريب هذا. إذا بحال هون قلنا له نيكست حيعطيك مساحة محصورة بهالشكل اللي أنت رسمته، ما راح تستغل المساحة يمكن بأفضل شكل ممكن. فأنا لحتى ما أطلع بالشكل الغريب اللي طلع معي هون، راح نرجع لورا وراح اختار الادفانسد مود اللي انا شخصيا بحب استعمله، وهو مفيد اذا عندك مساحه مربعه او مستطيله. ف راح نفوت نعرف فقط زوايا هالمربع او هالمستطيل. راح نبلش هون باول زاويه، راح نعطيه نقطه بهالمكان هذا. نيجي على الزاويه التاليه هون نعطيه كمان نقطه، ونيجي على الزاويه الثالثه نعطيه نقطة، والزاوية الرابعة نعطيه نقطة. تطلع معك هالشكل المستطيل المتناسق نسبيا. هلا بنقول له هون نيكست. مثل ما عم نشوف رسم لي المساحة اللعب بشكل أفضل، استغل المساحة كلياتها. مثل ما عم نلاحظ تقريبا أبعادها 3 أمتار بمترين ونص. تمام، راضي فيها. راح اقول له هون نيكست، وهيك بنكون كملنا وانهينا تجهيز الفي ار، والكل عم يرقص وفرحان ومبسوط. راح نقول له هون دن، وهذه هي. هلا عرفنا المساحه بحيث لما راح نفوت على الفي ار ونلعب اي شيء المساحه مرسومه مسبقا، وحنشوف شبكه افتراضيه امامنا لحتى ما نفوت بالحيط. اذا بحال كنا قاعدين عم نلعب ومش منتبهين انه مش راح نكون شايفين الغرفه، راح نكون داخل عالم الفي ار ومندمجين فيه. يب، على كل حال بالحلقه الجايه راح حنبلش نتعرف على عالم الفي ار من جوا. راح نفوت نشوف التوتوريال ونشوف كيف شكل عالم الفي ار من الداخل. خليكم معنا، نشوفكم ان شاء الله بالحلقه التاليه. الى اللقاء.